ما قدرش نزيد خطوة ونمشي، الهم اللي رافدو متقني نساني حتى في كرشي، ماكلة عذاب وراها تشبعني. واش ندير قلت الشي ترشي، منين نجيب شكون يعطيني؟ الوقت صعب والزمن ما يرحمشي، شكون يعذر حالي ويعاوني؟ نعيش بالحرام ما نقدر نديرها، نعيش زوالي ما نوسخ روحي بيها. ما نتقلب بين الرضا والأماني، نسعى للقناعة بما كتب الله لنا دون أن نتوقف عن الطموح، ولا ندرك ما يخبئه لنا القدر من فرحة والمفاجأة التي لم تخطر في بال عزوز. فرغم صعوبة الكلام معه بسبب تأتأته، إلا أن ملامح السعادة رسمت على وجهه. لاباس؟ نعم الحمد لله رب العالمين. احنا عندنا هذون الرخلات هذول. ايه وجيتنا نسقسيو لهنا باش نودعوهم في واحد. ايوه وصونا عليك نتايا. هلا لا ما تلعبي من الدد. صاحبيهم. ايوه انت عارف الدد، انت عارف يخدم على روحه. اياك خدم على روحك. ايوه ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. بصح انا شفتك جايب هذوك من بعيد تصاحبيهم توعك. لا لا هذوك ثابت. توع من هذوك؟ هذو ما عارف عليه. لا لا هذو حنا جبناهم هذو حنا. عارفين ما عارف عليه. لا لا هذوك اللي من هيك توع من اللي جبتهم. توع من؟ اه؟ توع من؟ تاع عربي. تاع العربي؟ ايه. انت اللي شدهم له. بعضهم. انت اللي شدهم له. ايه هذو. انت اللي تصلح له بهم. ايه. ايه معليش، تسمى راك تخدم عنده. الوم بارد الوم. اليوم بديت. بارد الوم. واش كنت تخدم انت؟ ايه؟ واش كنت تخدم؟ بلا خدمة. قاعد. قاعد. معليش معليش. انت توها عربي هذا مت. صح كيفاش نتفاهموا تشدهم من نظرك؟ هلا تعرف. اه؟ واقع هذا متى هذيك هذا متى. لا لا دوك كيفاش نتفاهموا؟ احكي لي. تم الشعير والماء. انت تعطيهم الشعير والماء. عارفه متى انا هو. رقلوم رقلوم برد رقلوم. ايه. رقلوم هذا من زيد مريض ومتعرفته. انت متزوج؟ ايه مريض لي احنا مريض. مريض؟ ايه؟ مريض ولا واش قلت لي؟ مريض ايه مريض. ربي يشافيك ان شاء الله. ايه صح انا اللي جبتهم هذون الرخلات انا هذون كيفاش تشدهم لي درك؟ كيفاش نودعهم فيك؟ خدم على جداته. نخليهم لك ايه. وبصح لازم نقول لي شحال نخلصك. انا بنت معادو هنا تاع تروح ويجوا. كيفاش يروحوا ويجوا؟ تاع تروح بنهار ويجي. انت اللي تديهم وتجيبهم؟ ايه تاع ديال زمه اللي باتوا هنا ويروحوا ويجي انا نروح ونجي. صح انا كي نودعهم فيك انايا. ايه. انت تهلا فيهم. دد. انا عندهم الخرفان تاعهم هذون الصغار. ايه. لهم ثابت. ايه. لهم. خلاص بصح شوفهم لي شريتهم انا والله ما ملاح ولا ماشي ملاح. ايه؟ شريتهم انا شوفهم لي ملاح ولا ماشي ملاح. هو. ها؟ هو. لا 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 انا كي جبتهم انا ما نعرفش مليح هذول الشياه هذول. شوفهم لي برك، ملاح ولا ماشي ملاح؟ ملاح. ملاح؟ ايه، ملاح ددد. وهادو زعما كي العام الجاي شحال يعودوا يجي يجيبوا لي ثاني يدور عليهم العام؟ ها؟ ايه. يجيبوا؟ ايه. يجيبوا، يولدوا؟ ها؟ ولا ياكل بالتعير والماء. الشعير والماء يعودوا ملاح. ايه، اقول لهم، اقول لهم. ان شاء الله يا اقول رب. لهم. انت راك متزوجه، عندك دراريه، ولادك كبار؟ ايه. ولادك وراهم؟ ايه. وراهم؟ والله انت. اه، ولادك وراهم؟ ولادتي. ايه. هلا وريد. ايه. وحمزة، خالد طيرة، زيد براويه، ماذا ما عندهم. ربي يحفظهم. وكيفاش راك معيشهم؟ ايه. كيفاش كنت تعيشهم؟ تعت تجيب، تعت منها، تعت منها، تعت خدمة مثلا هذيك. وكي تعود من خدمه ما كاينش؟ ترى انت، ترى انت تبترح. ايه، كنت سارح. رحت قلم التل. ايه، معليش. هذه 3 شهور وين نتارح من ما تحطيت 3 على الأقل قاعد مريح مريح في الدار. ايه. ما دات خدمة والو. معليش معليش، ربي يجيب لك الخدمه ان شاء الله. هذا. واحد يدعي ربي. ربي، ربي معطاه. ربي هو اللي يرزق. هذا. سبحانه، ها. ايه. واحد يصبر وربي راه يرزق. ربي هذا. معروف. معلي انا حبيت نشوف هذا اللي شريتهم، تشوفهم لي ملاح ولا ماشي ملاح؟ بصحتهم ملاح ماشي ملاح؟ ملاح. هذا. يولدوا مليح؟ ها هذا. ايه، تاوعي ملاح ولا ماشي ملاح؟ تاع ايه. تاع هذا ما عرف. لا لا، تاوعي انا شريتهم، قلت له جيب لي البهلالي ياك هكذا. اللي تاعو كدا ما عرف. ايه. ما عليه. هذا اللي راح نودعهم فيك، نخليهم لك. لا ما ترحم. وسما نعود كل شهر نجيك. تعود شهر شهر حتى نزود ولا. ان شاء الله. وكيف فوت عليهم العام هذون يزيد يجيبونا الخرفان؟ هذا. يجيبونا خرفان. ايه. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. رمضان او قريب درك. هذا. عندك مصروف تاع رمضان؟ هنا والهي. في الدار، في الدار. متان. والو. والو. دار ما خدمتها، دار ما خدمتها. معليش معليش. ما الحد. معليش، ما نخلي لك هادو. دار دي يخدمها ما الحد. هاك شوف هادو اش فيه من داخل. شوف اش فيه من داخل. شوف شوف. ما جيت. هذا المصروف اللي ليك تاع رمضان هذا للدراري. تتخير. ماشي تاع هادو، ماشي تاع، ماشي تاعهم. هادو. هادو كل شهر نجي لعندك انا. حاول تعود تهرتح. نجي ندور عندك ونخلصك. ما عليه. تهلا فيه مليح، مكلهم مليح. ما عليه. اه. ها تعال تروح وجي، تعال تبات تما وجي. وتهلا في الدراري، ولادك تهلا فيهم. دري راه بنت معدهم يقراو قدوة. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. ما تعرف يقراو. ايه، يقراو غدوه، يقراو ثاني. معليش راني قابل بحالتي، انا عيش مغبون ونكمل حياتي، يدي اللي نمدها ونطلب بيها، نرفدها لربي وندعي بيها، هو اللي يرزقني. هاي ندخلوا الداخل، شوفهم لي اللي شريتهم. ما لهم مثلهم عربي. شوف. مثلها عربي. كاين ناس قلوبهم محنينة، مسخرهم ربي لينا، دايرهم سبا في ذي الحياة. صح عزوز. عطوها بالتعي على فيهم. عزوز عزوز، انا نقول لك تهلا في روحك. ترى في روحك. ايه. وهذو اللي جبناهم. ايوه. اللي كنت اعطيناهم لك. اه لا ما انا اعطيناهم لك تاوعك انت. عاد تاوعك. انت مولاهم درك عدت. ايه. عد انت مولاهم. عدود، ايه عدود. ايه. هادون جبناهم لك انتايا. عاد تاوعك انت، رزقك. انا عادو رزقك هادو. عدود. ايه هادو عادو ليك انتايا. انا ايه عد انت مولاهم بصحتك. هي ما عليه ددد. العم. تهلا فيهم، بصح راهم تاعك انت، ما عادش تاوعي، انا عطيتهم لك. انا دد. عزوز عزوز، راك شايف هذون الرخلات هذون؟ راك شايفهم؟ عادوا تاوعك. تاوعي انا. تاوعك انت برك، ماهمش تاوعي انايا. العب انا دد. ايه راك قد قد. هاو غيرها متان. شريناهم لك، رانا شريناهم لك ليك انت، يعودوا تاوعك انت هذون. انا عزوز هاي روح ودي وصلني لي باش نروح انايا، وصلني باش نروح انايا. ما قدرتش نزيد خطوة ونمشي، الهم اللي رافده متقني نساني حتى في كرشي. انا نروح دركا عزوز، انا نسلم عليك، بقيك على خير، تهلا في روحك. طب نروح. وتهلا في العائلة في الدار. ايه. وهذون هم عدو رزقك. معليه. ربي ان شاء الله تروح مع تروح ويجي يعني. انا ما نجيش، انا خلاص. ياه. انا مليك تاوعك انت هذون. تاوعي انا تحت. خلاص ددد. عمدي ثلاثة. خلاص بالبركة عليك. لا فيهم وخلاص. هم عادوا تاوعك من اليوم. مبروك عليك. مبروك عليك. مبروك عليك، مبروك عليك. إيه. هاي سلم عني وخليني نروح. هاي. بسلامة. روح شوف هذوك تاعك، شوفهم مليح، تهلا فيهم. بسلامة. أحيانا يغلق الله أمامنا بابا لكي يفتح لنا بابا آخر أفضل منه. نسافر من مكان لآخر لنلتقي عبادا أثقلتهم هموم الحياة. أملنا أن نحدث تغييرا بسيطا، انطلاقة جديدة في حياتهم أسعدهم وأسعد معهم. لا يمكن أن نصل إلى كل محتاج، لكن سنكون ملهمين لكل شخص. مسخر.